كناتر مبدئيا. معاه shotgun، يعني شو اسوي معاه؟ معي مروحة مظلية. صاحبك رف، صاحبك رفه رفه. ولك عمو امجد، عمو امجد بيعيط، عمو امجد قاعد بيعيط، عمو امجد بيعيط من ال shotgun بتاعك، عمو امجد بيعيط. رف صاحبك ياض. انا ابو عبود، رف صاحبك ياض. هو انت ابو عبود؟ طب سلم لي على عبود. بوف، وحط ال shotgun بوجهي. الله لا لا على شكلك عبود بتيجي. اوه اوه اوه. هيل هيل هيل. معيش دم يعني 10 bandage، اصبر راح نشق وانا بهيل. بالاول عبود عبود. والله شقيتهم الدو الدين يا عمي، اسطورة والله. الواحد بيقول لي انت ابو عبود، بقول له اه انا ابو عبود، بقول لي خد. ليش يجوا علي وانا مش مهيل؟ انت هيل سريع. ضبطت امورك؟ دفعوا حالكم للرومات يا غوالي، بعد ال game رومات. ارحبوا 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 تراحيب المطر. الموجع. اكيد مش هتحالف معك وانت بتنط. مين هو؟ لا لا لا، هذا اللي قال لي. انا اسف يا عم. يا عم يا عبود يا عبود نادى علي. عبود مولع معك. الاولد دنجل. عبود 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 عبود. ايه يا عم؟ متعصب يلا ولا عبود؟ ليه متعصب؟ انا مش ليه متعصب يا متعصب جدع، عبود؟ انا رايق والله، الدنيا رواق يا اخي. تعال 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 تعال، انا معجبينك على فكرة من زمان، وربنا حبيب عارفك قلبي. من زمان. حبيب قلبي والله. اسمع اسمع وربنا اسمع، بتابعك من ليش زمان. ليش ليش شلت ابوي؟ طيب ليش؟ ايه؟ ليش شلت ابوي؟ وربنا وربنا انا ما كنتش مصدق، انا افتكره مش ابوك والله، افتكره بيهزر، وربنا افتكره بيهزر. حبيب قلبي عادي اخذ الكل منك يا عمي؟ انا خذ خذ الكل، خذ حبيبي، الكل ولا يهمك. قلوبي، خذ قلوبي. الكل، خذها خذها عادي عادي. قلوبي قلوبي لك ولا يهمك، خذ الكل يلا. يا عمي. حبيبي حبيبي يلا. يلا يلا، خلي يلا. اصحابك يشيلوك ها. يلا يلا بالتوفيق. يلا. هو هذا نفسه. بالتوفيق بالتوفيق. بيقول لي بعرفش انك ابوي. فكرك بتهزر يا عم. ايه بتعرف شغله؟ بنورين بس. بتعرف شغله؟ منورين، صلوا على النبي يا اخوان. اللي بعده ما حطيناش like شباب، جماعة شباب صلوا لنا على النبي يا اخوان. الماوس قد ايه بتعلق عندي، يلعن ابو الماوس على رسول الله. ليه؟ يا اخي الماوس يتعلق يا اخي. سب اسلامية. سمعت سب اسلامية يا اخي الماوس بتعلق والله، شقتني شق. ذكرتني. شباب الكل يعمل شيرات لاصحابه وتاجات لاصحابه بعد ال game هذا رومات كل يوم، كل يوم في رمضان ان شاء الله، خلال لنهاية رمضان راح نعمل اوه رومات. ناس قدامي. اعمل mention لصاحبك وتعال انت وصاحبك، خلينا اجلدكم الاثنين جلد. الله يرحمك. bot. مش عارف على مين كان يطلق، غريب. راح يكون في شحن 40 Royal Pass مقدمه من ان شاء الله على منصة العملاقة. ال SBC. منصة منصة. ال SBC هي مثبتة في التعليق المثبت، راح يكون في توزيع 40 Royal Pass للي عاملين follow لعبود داخل المنصة. دراجة. وين راح؟ راح يروح معقول؟ احيو احيو. زلمة انت لسه معك هذا شو اسمه؟ سلاح كويس التومسون يا زلمة، مين قال لك سلاح مش؟ داري انا معي بصير يرقص رقص. والله اشتقنا لكم يا غوالي. يوسف عزام واحنا اشتقنا لك يا غالي. ضلال شكرا يا عمري على ال support. ابلع يا عم، ابلع يا عم، هذا لعيبة. وين شباب؟ بعد ال game نرجع نتذكر رومات يا غوالي. الله يرحمك عبود مبدئيا. هاكر؟ لا مش هاكر، بس مش عارف يعني بسرعة يلعن ابوك. لا مش ابوك اللعبة. هو ما عندهوش سكنات ولا يا زلمة كيف شافني هيك يعني؟ هو ما شاء الله حست يا الله. كيف عرف؟ يلا نبلش رومات، يلا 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 يلا. ماشي ماشي، خلي حالك اهبل، يلا يلا خلي حالك اهبل، يلا okay okay يلا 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 رومات. شباب جهزوا لنا حالكم بما انه ضبطنا امورك كذا. رومات let's go، بس خليها بدون والله مبلعكم. خلينا نظبط ال والله مبلعكم والله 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 والله. دقيقة نشوف هذا. okay كله تمام، هي هون تمام. هل نكثر الأسلحة شباب وال SMG؟ لا خلينا بعد ما وصلناش 5000. شباب لايكات يا غوالي، الله يسعد اياكم. جماعة اللايكات وينكم؟ لا يا ربي، لا يا ربي، انت بتحط روابط الله يستر بيتك. نشيل المسدسات وال shotgun عشان ما تشقوناش فيه. والمنظار وال اليوم راح نشبع كتل يا اخوان. ايه راح نشبعكم كتل، راح نشبعكم كتل. ايوه تحديدا انا، لانه اموري بالسليم وظابطه معي على الاخر. خلينا نظبط الرومات شباب، نزود loot، نزيد خوذه، حقائب. زي هذيك المرة زدت الحقائب بس. طيب. وعليكم السلام. ذخيرة وبدون مسدس. بسم الله يلا let's go. بلشت الدندرة. لا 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 تعال اركب يا ابا، اركب. يا اركب علي. يا الله يد خلص. طلع بظني ابعث لدبي بالغلط. اسمع بشرفك لا تضلك تبعرها زي امبارح، بشرفك. شباب ال ID 826 38 75 وال password 11 11. شباب بعد ال room هاي راح نبلش توزيع اول 5 royal pass، تمام؟ يلا okay. بعد كل room راح نوزع 5 royal pass. بلشت بلش والله لا ويلي لك عاش. والله اللي شبعكم كتل. والله غير يشقونا شقه يا زلمة، دخيل الله روق روق. والله اللي شبعكم كتل والله، والله اللي اقتلكم كلكم والله. ترى مكيفوا مع بعض ب squad واحد، اكلنا كنادر، اكلنا كنادر. مين؟ كرم وكيفو. شو كرم كيفو؟ وينهم؟ هيهم تحت اخر شيء. لا احمد دبي والله اثنين يرجعون للوبي. والله تبلعون والله. خلاص فللت ال room. يلا بلش اول room. وين ال spectate؟ لا شيل ال spectate. لا شيلهم شيلهم. يبلع تيك توك كريزي على اللوبي بطعام النعناع. يا عمري يعني لو انك انت اجيتنا بباب الاخوة والاحترام بنحطك على راسنا من فوق، لكن انت اجيتنا باسلوب مش منيح. ميدو ميدو يا عمري منور يا قلبي منور. نص ال room تيك توك، من جماعة التيك توك كلياتهم على راسنا من فوق، لكن انت اجيتنا باسلوب مش منيح. لو انك اجيتنا باسلوب منيح حطك على راسنا من فوق، تحديدا انك مصري ومعزة الشعب المصري عندي انا وعبود الله وحده اعلم فيه، بس انت الله يهديك ما بعرف ليش اسلوبك بالطريقة هاي. ويلي ال zone، ال zone جاي صح يا معلم، بقول لك. ايش عبود كيف بدك تبعرها؟ والله مش عارف صدقني مش عارف. اسمع اسمع اسمع، في عندي مكان مرتب. تعرف شغله؟ طفي صوتي اقول لك. تعرف شغله؟ احكي لي. مطفيه. shooting range فيها اسلحة كثير، بروح ب loot ها وشفت النفق. بتخبى جوا النفق. تمام. شو ال shooting range هاي؟ وين هاي؟ ولك shooting range يا زلمة. هاي بقدرش احط لك عليها على الشاشة. تلتر؟ لا shooting ring اللي بجنب سيفرني. نسيتها والله. وين سيفرني؟ احا الو. ولك shooting ring اللي على الشمال. ننزل هناك بلوتها على السريع وبنروح على النفق هذا. انا لحد الان مش ملاقيها، بالله حط لي علامة، انا طافي مش شايف. حط لي علامة. shooting ring. وينها؟ وينها؟ وينها والله مش شايف وينها؟ حط علامة. هاي هاي. يي هي فوق. وانا بدور تحت. بقول لك جنب سفرني، بتدور تحت ليش؟ طب اسمع، مبدئيا انا فاتح صوتك الاول. اخي يا الله. يابا بسكروا علينا الكهف، وشو بدنا نسوي تحت؟ بسكروا علينا؟ ما بهجموش علينا مرة واحدة يا زلمة، والله لا يفجرونا يا زلمة. اكلنا خرا. اخ اكلنا خرا يا اخواني. كريزي اللي كان معنا بال room، انا اسف. طيب مش هو نسيت والله. هذا بنعتذر منه. لا لا، هذول بينزلوا علينا، هذول حبايبنا بينزلوا علينا stream snipe. نسيت يا كريزي، نعتذر منك يا حبيبي، معلش. انا راح بالي على واحد ثاني والله، كلهم كريزي ما شاء الله. طيب ايش الحل هسه الان؟ الان شو الحل الان؟ الحل انه راح ناكل خرا. مش راضي ينزل. كنا كنادر. ليش سلاح؟ ليش مش مزود الاسلحة؟ حط SMG. مش اسلحة والله العظيم. يلعن يا زلمة، وين مكبر؟ يا الله مشان الله. ايوه ايوه فوق فوق فوق. يلعن ابو ال finish. يلا اول room. هاي شيله شيله، طلع ال lag. punch punch punch. سيف دينك. ايش هذا؟ ايش هذا؟ كيف صرت؟ مين هذا؟ ايش في؟ ايش في؟ الو الو مرحبا. الو الو شو بصير؟ يا الله الفنشني، يلعن جوك يا زلمة. الك الك. يا رب. اطلع على السطح، اطلع على السطح، اطلع على السطح. فيش حدا، فيش حدا، روح. يي. لوته لوته. يا رب. وراك وراك وراك. وين وراي؟ ايوه ايوه بجنبك. ايوه بجنبك. معيش طلق، معيش طلق. 8 طلقات، 8 طلقات، 8 طلقات. عادي عادي easy. هالو هالو. لا لا تنطش من هون، تنطش ما الكل شايف. 8 طلقات، 8 طلقات، معاي 8 طلقات. الو معاي تصويري هيني فوق. بلش room جديد يا اخوان. اخي يا الله. يا اخي بالله عليك بحياة امك لا تنزلنا school يا زلمة. ما يعني انت خطتك بيض يعني، شو الخطة هاي اللي حكيت لي عنها يا زلمة؟ يا اخي يا اخي انت نزلتنا على school وبعرضتها، تمام؟ نزلنا، اعمل لي room الان دوري بالخطة وسكر المايك، بس اقول لك سكر صوتي سكر صوتي. طلع دبي. اي شيل الصورة يا دبي. ايه بسرعة، تعال عندي تعال عندي تعال عندي. اجيتك بسرعة. يلا يلا let's go. يلا رومات يا غوالي، رومات رومات رومات. ال room اللي بعده. يلا بسم الله let's go. حمسونا حمس. تيك توك عمر، والله اشقك شق تيك توك عمر، والله ارجعك للوبي ترجيع والله. اسمع، ما سويتها متقدمة عشان ال lag، والله في lag كثير راح يصير فوق ما احنا. انت مش حاط اسلحة يا عمري، انت عامل يا زلمة مزود ال AR يا زلمة. ما في، لقيت M4 30 طلقه، يعني حتى مش 60 طلقه، 30 طلقه. اسمع، نبطئ ال zone ولا نسرع؟ انا بقول نسرع. لا سرع مش بطئ. يلا يا رجاله تعالوا على ال room، تعالوا تعالوا. والله احمسكم حمس، والله والله احمسكم حمس والله. جماعة اللايكات وينكم؟ ما ندري. خلاص جاهزة؟ جاهزة؟ spectate شيلهم. ال spectate. let's go. والله كثار يا زلمة، وين بدك اشيل؟ لسه بدهم يفوتوا ناس. هاي يعني مش عارف ليش شركة ببجي سوت هذا الاشي. عشان في بطولات يا بيض، ولازم يكون في spectate يا بيض، عشان هيك عملتها شركة شو ببجي. دخل هاي في هاي؟ بحياة امك صحصح معي يا عبود. بالله عليك شو دخل هاي في هاي؟ شو دخل البطولات في هاي؟ ما في ناس لازم يكونوا spectate على البطولة، شو مالك؟ طب ما يكونوا spectate، شو المشكلة؟ عادي بيقدروا يكونوا. كيف؟ كيف بدهم يكونوا؟ يابا شو مالك؟ لا انت راح بالك، لما انا بحكي ليش بفوتوا المباشرة اذا زاد العدد في ال room، ليش بفوتوه spectate؟ هذا اللي بحكي عنه. انت وين وانا وين والحب فين؟ ارقصوا لي باللوبي، ارقصوا لي والله رح مسكوا حمس والله. والله بل بدي ارجعكم للوبي والله. والله ارجعكم للوبي والله. والله شمطني بوكسات والله لا فنشخ والله. والله ابو الباندا، ابو الباندا والله لشقك شقه ابو الباندا. طلع سيارتك شو عاملين فيها ولا؟ جد كيف هيك صايرة؟ مرات متقلتش والله. ويلي لقيت مكان اسطوري يا اخوان، اسطوري. ترى يا رب يزبط معاي، بيشيلوني ولا لا؟ سفير الاحلام. لا يا سفير، للي بيكونوا عاملين متابعه على حساب عبود في منصة ال CT يا اخوان. يي نسينا نحكي لهم ال STC. شو؟ نسينا نوزع royal pass. لا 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 بعد ال room، ما هو ال room ما طولتش دقيقة. اللي بيكون عامل follow يا اخوان، هي الرابط في التعليق المثبت، اللي بيكون عامل follow لحساب عبود في منصة ال STS، ال STC. رح نعمل STS STC sorry STC sorry STC. يا اخوان عمد يا الله قديش بخربط. STC والله يا اخوان عن جد منصة قوية للأمانة، منصة اقوى منصة عربية مختصة يا اخوان، زي system الفيسبوك، بس هاي منصة عربية مختصة لل gaming. مبدئيا بلانا مبدئيا اكنك نادر بتاعتك بقت بالفشل. وين رايح؟ على بيوت هذول يعني وين يابا؟ احا الو الله الو سامعني؟ سامعني؟ احا عبد الله نحن احا وين؟ تعال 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 والله علقت. انا منزل، انا نازل على البيت الطيران، انت وين نزلت؟ تعال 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 ارجع ارجع سبقوك، ارجع تعال ارجع. اي والله انت مبين عندك من الاول انه نازلين هون؟ بقول ماله عبد الله. والله نزلت البيت شو صار؟ الو ما بعرف ايش في؟ تعال على البيوت هاي، تعال اكلنا خرا. بحياة امك، بحياة امك روح، بحياة امك روح. انا رجعت، خليه يشيلك. ويلي هاي بقي، هاي بقي والله ليشقنا. لا والله لقيت كم؟ جديد اسطورة، فيش زيك انت. يابا مع سلاح. اصبر اصبر اصبر، اعطيني اي كم ارميه. فوت فوت. لا فوت ارميه. تعال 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 جوا. اكلنا خرا. روح. اوه شو مالك صوتك طالع؟ مش صوتك مش طالع. قرب المايك وعلي الصوت الحسية تبعت المايك. اي ارفعني، ما قلنا بدنا push. طيب طيب ما خليتك طعم يابا عشان يعني نضبطهم. طعم okay ماشي، من عارف اني طعم يا ابن الكلب. اسمع البيت اللي قدامنا احسن، تعال تعال نروح له والله. لا والله عبود هذا احسن، مش عارف يا زلمة. هيا خلص يي احنا already برا zone. تعال تعال بسرعة بسرعة، انزل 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 انزل. ثواني طلع دمي. انزل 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 يا زلمة، ما حد بطخ علينا. انزل والله غير الأمة العربية كلها ال zone مسرعة، ال zone مسرعة. طب روح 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 روح. راضي يعالج ابن الكلب، مش ايش هو؟ بندج بندج، ما احنا بالسيارة. لا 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 قدامنا ناس، روح شمال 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 شمال. وينهم؟ يي يلعن ابوك يلعن ابوك، روح شمال. والله مش شايفه. هو كذا خرا. والله ماني شايفه. شمالك يا زلمة. اخي الله. اخي الله يا زلمة، خلص خليهم يشيلوك عادي. اخي الله، لا والله. اخي الله، هو في ناس عندي دخيل الله. اوف، لا والله كويس اللي هو راح لنا من الخلفي يا كبيرة، اهم شيء الخلفي. يا الله الضيق يا الله. اوه اذا فيش مكان نروح على لقيت مكان، لقيت مكان اسطوري. ان شاء الله يا رب يبعروك، ان شاء الله. اسمع، ان شاء الله نص قتلتك تكون ها. لا انا مش الجر. يا الله كان راح يشقني. باكستاني. لا والله والله باكستاني. يلعن والله، خلص طخش يلعن جوك. يا رب يحرقوك حرق يا رب. لا يا زلمة تدعي علي يحرقوني ذلك يا رب. عبيت السولو هذا احسن بيت، احسن بيت. روح روح يلا. كم كم شباب كم، تعالوا اهرسوه هرس، تعالوا سووه حبة قطايف، تعالوا تعالوا. ما يقدروا لي والله ما يقدروا. والله شفتك يلعن يلعن ابو الدبس يا زلمة. ايه استاهل يا حريمه، دبس ما استاهل، بقدرش اشيله. يا اخي يا اخي يا اخي إيه؟ دمي له، وبقول لك قدامك ناس وخذ الشمال، وصوتي وصل البصرة، اللي بالبصرة سمعوني. ليش ليش والله ماشي دغري؟ ايه ابلع يا حريمه. اللي بعده ال room اللي بعده. يلا بين ما نحكي على المنصة شوية. لا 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 لا، المنصة بعد ال room هاي. يلا روح. والله حرام. بس بعد game قوي عبود. دبي شيل صورتي، شيل صورتي مشان الله، ولك مشان الله شيل صورتي. هاي أربعة عبود مش اثنين. إذا غير دبي شيل صورتي. ليش؟ لا إذا تعرف زربي عليه. والله طب لك لجد. قد ما هو قد ما هو بيحبك حاط صورتك يا زلمة، زربي عليه. لا ما بظني ابعث له بالغلط وبنروح ناكل خرا في ال room. فوتوا فوتوا والله لا احمسكوا حمس، فوتوا تعالوا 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 والله لا شكوا شك، تعالوا مبسوطين ها؟ دائما بقول هيك. اسمع والله غير يحمسونا ويشقونا شق يا زلمة. يا اخي ما هو انت، ما هو انت حريمه، ما هو انت حريمه يا زلمة يعني. طب كان اصريت انه نروح شمال. تيك توك كريزي لا تشيله خلص خليه. لا لا هذا واحد ثاني والله. Okay. فللات والله. والله في ناس دا اطلعها، واحد اسمه سانتوس، تمام؟ سانتوس. واحد اسمه كيفو. يلا بلش بلش. يلا بسم الله. ابو المهايطة، ابوي بهايط كثير، بحب المهايطة. مش بهايط انا، لولا ما هو ابني. ما تخلونيش ما تخلونيش اقول شو هو ابني، بس ابني ها انتم فاهمين علي. ماشي فيي بال open ودمي low وقدامنا ناس وانا قاعد عبقي هيك، قاعد هيك هيك مدليها. اخي الله. اوه لقيت بيت اسطوري. خرا كل خرا دوري البيت هسه، كل خرا كل خرا. لا والله غير انا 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 يعني. والله عبود هي ثالث room، لا دوري الان. لا لا خليه دوري دوري. طفي صوتي، طفي يلا. صوتي. ثواني خليني نطفي. يلا هاي طفيت، روح. وين يابا؟ وين؟ يلا طافي صوتك. طيب دقيقة يا زلمة. وحط ايديك على شفايفك عشان ما يسمع، ما يشوفوكاش. اه ما يشوفوك شو بتحكي. كاتكا. كاكا؟ اسمع، اسمع. ايه. ما انت حكيت الله يلعن ابوك. وين طيب؟ وين اسمع، غير؟ اسمع. اه وين؟ مش عارف ولك الخريطة كلها مكشوفة يا زلمة. اسمع بيت السولو بوشينكي، بيت السولو بوشينكي. يلا okay let's go. يابا شو بتسوي؟ شقيت السيجارة يا زلمة. يا زلمة بين. صوت ينبح يا زلمة، شقيت السيجارة شق وانت حاطها يا زلمة. ليش سفرني؟ بورجيك والله الاجواء. والله العظيم بطعن. لا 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 والله بطعن. لا لا لا. والله. صوتك والله طالع العظيم اصلا. صوتي طالع من الاول؟ اه دخيل الله يا اخوان، صوتي مبحوح. يا محمد يا الله كل يوم تخدمني يا عبود، حرام عليك يا زلمة. مين مع shotgun انت؟ انا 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 ابن النيد. ها معيش طلق، معيش طلق، موت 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 بشرفك موت. يابا ابعد عني، تلزقش عندي هون. روح روح يمين. احا معوز، اعطيني اياه، اعطيني اياه. صوتي ممنوع، اعطيني اياه بحياة امك، تعطيني اياه. طب اعطيني طلق ابيض، اعطيني طلق ابيض، اعطيني طلق ابيض. معيش. ولك اعطيني كنادر، اعطيني اي شيء بحياة امكم لا تطخوا علينا، بحياة امكم لا تطخوا علينا. هم حياتي. معاه AK ومعاه اح ملقلق انا، انا ملقلق. مايكرو شيلوا شيلوا. عبد الله تعال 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 تعال. الله يلعن امك، الله يلعن امك. والله هيك خلفه. لا يا زلمة اللاعب ملقلق ولا مش راضي يسوي شيء، مش راضي يسوي شيء الزلمة، مش راضي يسوي شيء. صوت انبح يا زلمة. اه يا زلمة مش راضي. عبد الله بكفي عبد الله. اللاعب مش راضي يسوي شيء، صوت انبح يا زلمة. اللاعب مش راضي يسوي شيء، تقول ماخذ انسولين يا زلمة في طيبة قلبه. حرام عليك يا زلمة صوتي انباع، مش قادر احكي. اللاعب كل خرا يا زلمة، كل خرا يا زلمة، بالله عليك خليني room واحد يا زلمة. زلمة اللاعب معاه disc، شو اسوي له؟ يا اخي كلهم نزلوا عندنا بسفرني يا عبود، يا عبود بس اللاعب معاه disc يا زلمة، اللاعب معاه disc يا زلمة. يا ابن الكلب، يا ابن الكلب، اعمل room، اعمل room وسكر صوتي عن ال live وتخلينيش انبعر خلص، لانه والله ببعر لك الكوكب هسه. طيب. والله. يلا يابا تعال. مشان الله يا زلمة صرت مدخن باكيت سجاير من وراك يا زلمة. لا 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 يا اخي، يا اخي يلا، يا اخي يلا، يا اخي مشان الله عبد الله. اخ يلا يلا مش يابا. يا عبد الله، يا عبد الله، يا عبد الله، يا عبد الله. لا لا خلص يا عبد الله تبغاش يا عبد الله. هيك خلص سويتها، سويتها، سويتها خلاص. الله يا رب، الله يصبرني على هالليلة. الله يا عبد الله. يلا فوت game. عبد الله يلا فتنا سولو. دوتو والله صوتي مبحوح بحياة امك. لا والله دوس دو دو دو. والله العظيم دو، والله العظيم، والله العظيم دو دو ولا لا؟ دو ولا لا؟ طب شو مالك يا معلق؟ صوتي مبحوح يا الله سكر بحياة امك. يا الله اخ يا الله. لا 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 يا رب. عبد الله بحياة امك سكر صوتي، سكر صوتي. يلا يلا روح روح. بحياة امك سكر يلا. صوتي عن جد خلص. يلا والله والله العظيم سكرته، حلفت والله العظيم، والله العظيم ما حد سامعك. يلا غير انا طبعا. shooting range. اخ يا الله. او بعديها وين؟ اخ يا الله. يابا. يا ابن الكندرة، يا ابن ال 66 كندرة. وين كل بدك؟ فرد شكل يا اخي مشان الله خلاص. طيب ماشي يلا، وين بدك نروح؟ انا قلت لك وين بدنا نروح وبعرتها. خلص لا لا هاي إيه. المرة لا، يلا احكي لي وين نروح. احكي لي. عبد الله، عبد الله بيت مسكر صوتي. يا امك مسكر صوتي. والله العظيم مسكر، والله العظيم. رزق البيت العالي اللي بجنب الهنجر هو. يلا let's go. اخ يا الله. وين وين؟ طيب وين؟ يلا انزل. هو ولا لا يابا؟ ننزل عنده؟ اخ يا الله. يابا يلا بيت السولو. يي سبقنا يا ابن اللعيبة. يي يي المظلية علقت. الو وين بتصير احنا؟ احا وين انت؟ وين وين انت يا زلمة؟ يي كفو، وين انت يا زلمة؟ كيف نزلك هناك؟ يا زلمة ملقى والله. طلعنا وين؟ صوتك. عبود رجع الصوت عندك. بعرف يا زلمة بعرف. هم حياتي. يا زلمة مشان يا زلمة ال lag، انت وين نزلوك بعيد عني؟ كل خرا يا زلمة. زلمة والله lag. الرقصة يا ببجي، شيلوها الرقصة هاي، شيلوها شيلوها يا عبد الله، يا عبد الله يابا والله انت شقيت لي شق، شقيت لي شق يا زلمة. اسمع بدي اسالك سؤال. شقه معي يا زلمة. طب بدي اسالك سؤال، انت شو وداك لهناك؟ انت شو وداك لهناك؟ نزلتك البيت يا زلمة. انا نزلت بجهة وانت بجهة، سويت لي unfollow، مسوي لي unfollow انت. صوتي ينبح وانا بحكي. يا ابن الحلال، يا ابن الكندره، يا ابن الحمار، بكفي. ايه ولك ضغطني، ولك شقيتني شق، خلاص. شو مالك؟ كان كويس يا زلمة، رد علي مرة. الو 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 الو. ابن الابن راح راح لا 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 لا، عشان حلقي، عشان حلقي شوي، عشان حلقي. راح ابع يا اخوان. يا زلمة انت ليش نزلوك بعيد؟ انت ليش نزلت بعيد؟ احنا برمضان، تخلينيش ابعرها يا عبود. ساوي room يا عبود ورد علي هاي المرة. ابشر يابا، افا عليك، انا اللي بسوي room. تعال يابا. يا رب. يلا شباب ال ID سويها دو. سويها دو. مش ال ID يا ابن الكلب، سويها دو. يلا. دو بدك؟ عبود والله لا تندم. يلا. اترو معانا بال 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 اترو نيمو. تفضل يا لا يا ربي no scope. يا عبود مشان الله، والله العظيم صوتي انبح، بطلت اقدر احكي. زلمه زلمه خلاص، زلمه خلاص. يلا يلا. بتعرف هاي ال room راح يكون فيها lag؟ ليش؟ هسه بتشوف. يلا صدقني ما راح يكون. قديش صرنا live؟ 40 دقيقة. 40 دقيقة شبعنا فيهن كتل. الو متنا بالكنادر، متنا بالصرامي يا زلمة. صوتي مي، شربت خزان مي، صرت بدي اروح افضيهم هسه. اليوم يعملوا لك اشي سخن. انت سخن يا قلبي. يابا كيف ال ping عندك؟ عالي ال ping كثير. جد؟ 170. ليش؟ لانك حريمه. انا عندي 40. عبد الله. عبد الله بكفي خلص يا زلمه بكفي. ايه يلا يلا لازم لازم نركز، لازم game تعريق، لازم لازم game تعريق. اسمع اسمع، طفي المايك عن جد، طفي المايك هاي يلا المرة. يلا ابشر والله طفيته والله العظيم. يلا. يلا ابو الحلق بوجه. لا. طفيته والله، والله والله مطفي والله العظيم. يا بليانا. لا لا والله خلص، احكي احكي وين، احكي زم وين، ما عليك خلص، اسف اسف. يلا يلا. وين من روز هوك، روز هوك، روز هوك. خلص. خلص okay يلا يلا خلينا افتح معك. يلا بسم الله. والله شوف صوتي طلع؟ لا والله والله ما مش طالع والله. والله مش طالع؟ سكول سكول خلص حكيت. والله لو عبود اعطاني مجال والله لحمسكو حمس. لما اشيل اسوي امجد لل mute بروح صوت اللعبة، بعرف يا اخوان. يلا shelter. كرم. يا واد صبي انزل. ما لها معلقة. ما هو بدنا نتحرك بسرعة هاي المرة عبود. يلا okay. ايش قلت لي؟ عبد الله. يي يي فتحت المظلية. يي فتحت المظلية بالغلط. اقسم بالله زودتها والله والله بالغلط فتحت المظلية يا زلمة. والله كيف العصافير يابا؟ يا اخوان جننت والله والله. يا اخي خلاص كم واحد. وين وين نروح يابا؟ وين؟ احكي لي، سكرت صوتك. المكول خرا يا عبود. بعرفتها يا زلمة كثير. في حمام كثير طيرين. يا عبود بعرفتها كثير خلاص. يلا okay. كل ما في هيو على السطح بستنى فينا. لا لا هي نزل على السطح. على السطح؟ لا في واحد ثاني على السطح، في واحد ثاني على السطح. والله. لا فيش يا زلمة، هي يا زلمة في. طلع هذا معاه سلاح. يابا كمل بينج. يا عبد الله يا عبد الله. اخ يا قلبي اخ. بشوا علينا، اطلع. يلعن ولك عراق هذا شو اسمه؟ ما راح يطخك، تعال تعال. مين هذا؟ كرم؟ كرم كرم يا كرم بتشيلني يلعن. شو بعرف انه انت عبود؟ لازم نخلص. ايه هذا ما بعرف. لازم نحتل السطح. ما حدا؟ معي علبة بيبسي تفيدك؟ خذ bandage خذ. يي يي متنا، انا دمي low بنموت اذا انت متت. كويس من حطيت. يلا مين انا؟ شو اللي رميته علينا؟ مين هذا؟ منك لله. يابا انزل انزل كرم. انا الله يلعن وجهك، الله يلعن وجهك. كان يكبرنا والله. تعال تعال يابا تعال. ابلع ابلع كرم. يلا تعال يابا تعال يابا تعال. وين اجي وين؟ هي عندي ابطل. وخليك خليك. والله قتلته يا الله يا زلمه. في lag، في lag والله، في lag. هلكني عبد الله. حرام في lag، في lag والله، في lag يا زلمه، في lag يا زلمه. يا زلمه جننتني يا زلمه. يا زلمه في lag يا زلمه، والله في lag، والله في lag. شو مالك يا زلمه؟ مالك معصب؟ والله في lag. بعدين محطوطه يابا، في lag يا زلمه، مالك؟ ايه ايه شو مالك معصب يا اخوان؟ معصب علي والله، شكني شق. اي اسمع اسمع، بلعن ابوك هسه هسه باجي بفرط وجهك. لا لا فهمت يا ابن الحمار؟ يابا تعال راسي من فوق يابا، بقدرش احكي معك. يابا اسمع، هاي ال room راح تكون تقطيع، راح تكون نار نار، انا متاكد انها نار، متاكد متاكد مليار بالمية. شوف قد ما هي نار شو راح يصير. لازم اقيس السكر عندي. يلا يلا تعال يابا بسرعة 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 بسرعة، اقبل. انا بعت له دبي قبلك، اقبل. حلو حلو، معي معي معي. يلا ويلي يا اخوان، طلعوا شو حاطين قدامي مشان الله، مش قادر مش قادر، قطايف قدامي يعني. جلطني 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 الله الله. هاي ال room غير شكل. إيه صاروا فايتين spectate. جاهز يابا؟ let's go. عبد الله اسمع، رد علي، اسمع المتابعين، اسمع والله بحبونا كثير، بتعرف شو راح يصير؟ ما ولا royal pass يا ابن. اسمع اسمع نلعب. اسمع، بتعرف شو راح يصير هسه؟ راح ننزلهم كلهم منطقة واحدة، تمام؟ والله والله ما راح يشيلونا، والله والله ما راح يشيلونا، ما عليك. توكل على الله. يلا جاهز يابا؟ راح انزلك مكان الشوارب يا اخواني. الكل يجي school، تعالوا نسوي خبيبه، تعالوا ضميمه يلي باي بلدكم، يعني واحد بيكمبر وانتم بتكمبر وانا بدور عليكم. بدك تمون على 100 واحد في ال room؟ بمون عليهم. حبايبي بمون عليهم. يلا تعالوا تعالوا. والله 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 لو squad ي معي والله العظيم ما لا squad ك؟ من squad ك؟ كيفو وكرم، هذول squad ي. وشاكر. ايش يا ابن الكلب؟ تسألك squad ي؟ لا. زوتش. حياة امك. شباب شباب، هاي ال room نار نار والله والله. هاي ال room راح تكون اسطورية والله. يابا loot loot سلاح وتعال. يلا يلا هذا ال game win انا متاكد. هذا ال game ايش؟ win. تسكر علي الصوت مشان اقول لك هذا ال game ايش. يلا هي سكرته. متاكد؟ لا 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 اذا كبيرة لا ماليش مصلحة. ايوه يلا جاهز يابا؟ اسمع loot سلاح شباب، كلكم تعالوا school. واحد ملك القرآن يا عمري. ثاني بث على ايدك اليمين، بوجهك بوجهك هناك. يلا يلا يابا. طلع كم واحد بالطيارة؟ يا الله يا امجد كيف تقرا التعليقات السلبية وتارك الناس سلبي سلبي ابوي سلبي. العسل والسكرة يا الله، 1000 واحد عسل وسكرة على ال live، اجيت انا على القرآن تعليقه الزبالة زيه. سبحان الله يا امجد يابا، تركت كل الناس الحلوة هاي واجيت على الزبالة. يابا بسرعة لاقي سلاح. انا بدي اسوي عندي خطة وانت لاقي سلاح بسرعة. حطيها هون، حطيها هون. يا زلمة ليش ترجع لورا مشان الله؟ والله قاعد ارجع ورا، والله ببجي متخلفة. تعال تعال يابا تعال، رد علي، ما عليك ما عليك، تعال. لا لا بحياة امك تعال يابا، خذني خذني بالله عليك، بالله عليك خذني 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 يابا، تعال خذني يابا، يابا تعال خذني مشان الله. خذني خذني خذني، هات السوق هات السوق هات السوق هات السوق هات السوق هات السوق. خذنا خذنا ال loot يلا. ضحكنا عليكم. والله هم ضحكوا علينا. كيف دمجت انا؟ يابا loot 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 البيوت اللي قدامنا. انا بدي انزل هون، انت بدك تنقلع على اي مكان انقلع. هو فيك؟ ولا اشي فيه. اوف ملوت شكلها. شو هذا؟ ملوت ملوت. يبش علينا واحد يكون مع سلاح. والله انا ما الي دخل فيك. اجت امة لا اله الا الله على بوشينكي. تعال ابو عصام ارفع سلاحك ولاك ابلع. فيش اسلحة. لقيت؟ كيف فيش اسلحة؟ في اكيد. ملا ملا اسلحة ايضا. فوت شايل الاسلحة من ال room. ابن الكلب. ابلع ابلع دخيل الله. فيش اسلحة يابا؟ يابا يابا والله جربت. يا يا قطعوا بعض، قطعوا بعض بالطاوات والمناجل. بحكي لك والله. تعال تعال روح السيارة، تعال اركب اركب السيارة اركب. اوه ارفع شبريتك ابو عصام. تعال هذا معاه منجل والله يشق مشاكل. اوه تعال يا زلمة انت، انا بدي استنى اطلع له. تعال ابو عصام ارفع شبريتك ولاك ابلع يا البيض. تعال خذني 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 وبعدني. شقني شقني بالمنجل. وينك وينك يابا؟ وينك؟ لا والله لا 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 بروح اديني كثير ناس. اركب السيارة يا اخو المحترمة يلعن. لا اركبوا معاي. اوه كم واحد، لا يا ربي. الله يلعن ابوك، الله يلعن ابوك، لازم تبعرها يا ابن الكلب. لا والله. هاي بنت. لا يا زلمة، هاي بنت ولا ايش؟ بعرفني. لا متحالفة معاي رانيا. لا لا ام حياتي. لا لا ليش رانيا في؟ لا يا رانيا ايش في؟ ليش هيك؟ يا رخيص يا رخيص. انا رخيص يابا؟ يا زلمة تعال تعال والله لفقع وجهك. تعال ارفع طاوتك. اوه والله اني محترف. طلع بزت علي والله لا يخلع عيوني السا. يا تيك توك يلعن يا الله يا الله يا زلمة. والله كثار بقدر الهمش يا الله، كله من ورا رانيا، خطايا رانيا. عبود اسمع بحياة رانيا نفسي العب room زي الخلق زي امبارح يا زلمة، والله احلى بكثير يا زلمة. يا الله مش ظابطة معنا الرومات يا زلمة. لا ظابطة بس انت حريمه. ليش؟ لي squad، يا بتدخل squad يا بتلعب room زي الخلق يا زلمة. يلا يلا هي إيه؟ اخر room زي الخلق. يلا ها بدنا نوزع المنصة يا عبود، ما وزعناش شيء من منصة. ابشر خلص. يلا شباب CTS. لا ST. يلا شباب CTS. خلينا نحط ال room عادية. يلا روح تعال يابا. بعد هاي ال room يا اخوان اسحب شبريت توزيع، راح نبلش توزيع ال Royal Pass من منصة ال CTS. شو مالك يا ابن الكلب؟ بال CTS. يلا طخ حالي اطخ STS. ايه STC. ايه دخيل الله يا زلمة، STC يا زلمة، مين STS يا زلمة؟ معلش يا زلمة معلش، ما انت قلبت اعملها دو دو توزيع 40 Royal Pass من منصة ال STC. الله STC شباب، اعملها دور يابا. ما تضايقنيش خلص بلشت اتضايق والله يابا. كيف الاخبار عندك؟ كله تمام؟ احسن يا مني؟ زلمة صار ساعة بنلعب يا زلمة، والله العظيم حرام يا زلمة، اقسم بالله حرام يا زلمة. مالك معصب يا زلمة؟ اي عادي، هاي الامور، هاي الحياة حلوة وهينا هينا تمام روقين، مالك معصب؟ يا رب اني لا اسالك رد القضاء. جلطني عبود اليوم. اخ يا الله جلطني يا اخوان ورب الكعبة جلطني. طب اسمع اسمع اسمع، راح انزلك مكان يا زلمة. دقيقة شوف قد صرنا live. ساعة ابو الي على القطايف شباب، يعني مش عارف بدي احكي. ساعة والله شبعنا كتل عبود. عندك قطايف؟ جابوا لك قطايف يابا؟ اكلت 3 حبات والله. شبعت؟ هذا كيلو. مش لا بس بدي اجل لبعد ال live هيك. سيفو حياة امك يا عبود بدنا game زي الخلق يا اخوان، مشان الله احكوا لكم كلمة. شباب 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 اسمعوا، سامعيني؟ سويت لي mute لامجد، سامعيني؟ الو الو اسمعوا، امجد مش سامعنا. تعالوا تعالوا فنشوفونا، فنشوف يا جدعان، فنشوف الطاوة، فنشوف الطاوة. بوكسات يا عم، بوكسات، تبلشوش فيا، انا مش راح اشيلكم، شيلوا امجد. خلي الشباب مسوي له mute انا. الو يابا، ها يابا وينك؟ عبود كنت تحكي مع المتابعين، حكيت لهم اشي صح؟ لا الصوت علق عندي. كذاب والله. يا اخوان شو كان يحكي لكم؟ بالله عليكم اكتبوا بالتعليقات. ما حكيت شيء يا زلمة. شباب بالله عليكم شو حكى لكم؟ بيت تعالي مي. قلت له امجد طاوة يا ابن الكلب. لا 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 ما حكيت شباب، لا لا شباب يوم شقوك شق شباب، لا لا كل حق يا اخوان. يا كندره يا كندره يا صوماي، ما يفتشوك طاوة يا زلمة، مين حكى يا زلمة؟ اخوان لا. يلا جهز يابا. في اسلحة عبود ولا يا دكتور؟ انت عيل بيضان. boy. فيش اسلحة. لا لا تطلعش، خلينا بالبيت هسه ببوشوا عليك. معي shotgun، معي shotgun، طلع. واحد شو هاي؟ اوف لقى kill جارنا. واحد ثاني. نزلوا علينا، نزلوا علينا. لا يلعن ابو الموت. من وين لك مسدس؟ يلعن دمي لو. الو يا باب بحياتك كبر. دمي low كثير، دمي low، دمي low، دمي low. هات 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 هات، يسعد دينك، يسعد امك يا زلمة. بس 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 يابا. طلق مسدس معك؟ لا. اعطيني اعطيني اعطيني، بس علينا واحد معاي كم. يسعد امك. انا في سيارة. لا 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 يلعن يا زلمة، ان شاء الله يبلع يلي بده يشيلني. يا اخوان لا، يا اخوان لا، بلا مضرطة يا اخوان، لا لا بالله عليكم، بالله عليكم شوي شوي علينا. تعال في واحد فوقينا. يلا والله واحد فوق. لا يا دكتور، يا دكتور طب سمير. ايش اسوي انا بالحالة هاي؟ ويلي بشوا علينا يابا. اطلع اطلع لعندي، اطلع اطلع يابا، فيها knock يابا، اطلع اطلع يابا، فيها knock والله. طلع ال knock. يا زلمة معك UMP يا ايش فنشت يا خرا يعني. يابا اللي تعال عندي يا زلمة، والله بشيلوك على الباب. خلينا ناخذ فوق يا زلمة. لا لا خليك تحت معاي يا عمي. معيش يا زلمة. ماسك الدرج ليش؟ ليش ماسك الدرج يا زلمة؟ شو بدك تسوي بالجرس يا زلمة؟ شو بدك تسوي بالجرس يا زلمة؟ مشان الله يابا مش هيك اللعبة. تعبت والله العظيم، تعبت يا عبود من خططك الفاشلة. زلمة مش فاشلة، انت لعيب زيادة عن اللزوم. والله خطتك فاشلة. افتح لنا منصة ال STC، اعمل لي share، خلينا نختار اول 5. يلا يلا شباب خلينا نوزع royal pass. التعليق المثبت، فوتونا التعليق المثبت، خلينا نوزع royal pass بسرعة. شباب راح نختار من يابا تمسكش الدرج مرة ثانية بالله عليك. طيب قبل ما نبلش ال room اللي بعد هاي يا اخوان، راح نختار اول 5 من اللي عملوا متابعة لعبود على منصة ال STC. اعمل لنا share عبود، بس خلينا نشوف نعمل جولة شباب. منصة كبيرة جايبة YouTuber و streamer كثير كبار برضه، يعني انا في العالم العربي يا اخوان، في العالم العربي، عرب مش اجانب. بالضبط، مختصة للعالم العربي للمهتمين في عالم ال gaming. طبعا حساب عبود موجود في التعليق المثبت. شباب لا تنسوا عندنا 200 ليش شو هذا؟ اعمل refresh. تمام شباب، طبعا انا عندي 230 follow. تمام، فبدنا فزعتكم. لا لا والله هذا رقم حرام، حرام بالنسبة لجمهور عبود، والله العظيم حرام بالنسبة لي. وفي هو للالعاب شباب كمان، وبتقدر تشتري منه مثلا ل Valorant، Minecraft، Free Fire، PUBG، شدات في يعني store، في store جوا ال website، جوا تقدر تشتري منه. يا سلام شدات ببجي. طبعا في ال home، بالله يفوتنا على ال home discovery عبود. طبعا يا اخوان زي حائط الفيسبوك بالضبط. طبعا في يوتيوبريه كبار من الوطن طبعا العربي في ابو فله، في كثير ناس، ابو فله، سعدولة، عليلي، يعني خلينا نحكي كثير، بندريتا، ناس كثير مشتركين فيه. طبعا راح نختار، نشوف اختار من ال follow عبود اول 5. يلا نختار اول 5. شباب سووا لنا follow. اوف يلا هومري. ليش صارت التعليقه؟ فوت على ال follow، على ال follow عبود، وين رايح؟ على كبسة ال follow، على كبسة ال follow. ما انا بكبس follow من فوق يا ابني، مش من هون. فوت على اسمك. هاي ال followers. ما هيك غريب. أيوة. هيك شغلات شباب، سوونا follow لا تنسوا. نقي 5، خلينا نسوي زي هيك ويو. okay خلينا نسوي له follow يا معود. ثواني بالله خليني ابحث له على شباب سووا لنا follow قبل ما نظبط ال يا اسامة. حبيبي ليش معلق شباب؟ غريب، اول مرة بتصير معاي. طب خلينا reset سريع. في موضوع النقاط عبود، في موضوع يا اخي بس عشان انا، ما هو انا مش قادر افوت هسه، مش فاهم علي؟ نكمل رومات يا اخوان. What؟ لماذا شباب؟ Okay okay اشتغل، بس خلينا نتصفح شوي. تمام شباب، في موضوع النقاط كمان يا اخوان. خليني انا بحكي لهم عن موضوع النقاط. شباب هون شايفين هاي اللي هون، كل log in بنطوكم 5 نقاط، يعني كل يوم بتفوت على التطبيق، بس تخيل مجرد انك تفوت بتاخذ 5 نقاط. تمام. Sign in لما تسجل حسابك على التطبيق بعطيك 30 نقطة. شو الفائدة يعني هاي النقاط؟ بعديها شو بصير؟ هاي النقاط بتجمعها، تمام؟ يعني بدك اكثر من هيك نقاط، لازم تضلك تجمع النقاط، النقاط هاي بتفيدك كثير كثير اشياء. تمام، هاي اول اشي. لا تنسوا تسوي لي follow. تمام، صرنا 236، كفو عليكم. حلو حلو. طيب خلينا نفوت على ال follow. 5. يلا okay، وقف عند خالد. خالد؟ لا لا خلينا نوزع، هذا حرام، هذا سوينا له follow. ستيف. ستيف نبعث له رسالة. شباب شايفين الرسائل وين؟ من هون راح نبعث لك رسالة. ألف مبروك، ربحت معنا Royal Pass. طيب نختار واحد ثاني. يلا تعال نطلع لفوق ثواني هيك، نرجع reverse. Okay خلينا نوزع ال Royal Pass الثانية. حلو محمد. اوهو شباب في شيء هذا اللي صار يطلع لنا غريب والله، اول مرة بيطلع لي. طيب وينه؟ صار واحد ثاني. هيو هيو هيو. طيب شباب، هاي شباب الثاني معانا، بس نبعث لك رسالة، انت بتبعث لنا ال ID تبعك. هي الرابح الثاني معانا، نختار الثالث. ابعث لنا ال ID تبعك. Okay عندنا خالد هون. الف مبروك يا خالد. ايه بعث لنا ال ID مقدما. كفو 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 قلبك يا خالد. اللي بعده يلا شباب ابعثوا لنا ال ID مقدما، يعني هذا ما شاء الله جتها. يلا هيك. اوه nice. Unfortunately please. يلا هي يعني مسوي علينا احنا. اليوم راح نوزع وبكره راح نوزع يا اخوان. شباب كل يوم راح يكون في توزيع. طيب تمام. صرت مختار؟ 3. 3، اختار كمان 2. يلا يلا عندنا هذا ES. حبيبنا عبود متابعينك من السودان، مبروك لك يا عمري. قلوب قلوب، مبروك عليك. يلا اخر Royal Pass. اوه عندنا هون. لا الان اخر Royal Pass، لسه ضايل 40 Royal Pass، لسه ضايل 40 شباب، يعني ما راح نقصر معكم ان شاء الله. هذا حظه بيض، خلينا نشوف واحد ثاني. كفو صرنا 244 follower، كفو. Okay شباب وزعنا 5 Royal. اوه هذا كمان بعد. مبدئيا خلينا نسوي له follow سريع. اوه علقت، مو مشكلة. شباب الكل يلي ما بعثنا لهم مبروك، ربحتوا معنا Royal Pass، مبروك عليهم، ان شاء الله راح يوصلهم. لسه في كمان يا اخوان، لسه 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 او لسه. يلا يلا تعال اعمل room، اعمل room squad عبود. ما في رومات، تعال. شو ما في رومات؟ كيف ما في رومات؟ ما انا بحكي للشباب رومات. اي شباب؟ حكي للمتابعين رومات. بدك تكمل رومات؟ Squad هاي المرة. يلا كلاسيك ممل عادي يا زلمة، مش قصة ممل. كلاسيك ممل والله. والله حلوة حلوة الرومات، الرومات في حماس والله. والله الكلاسيك ممل ولا لا يا اخوان؟ ايه رومات مستودع ما بتزبط يا عمري. كيف بدنا نمون على الشباب انه يكونوا 2 ضد 4 ولا؟ يلا بسم الله نحط ال ID 1 1 ونسرع zone. اوه هيك ال zone بتدمج كثير. يلا okay تمام، نشيل ال shotgun لجماعة ال shotgun بس تكون اللعبة لانه معلقة. بعد ما وصلناش 15000 like. لا يا الكعبة وينكم؟ رومات حلوة جوا حلو، صدقت يا بندر. تشيل وقود، عناصر المشروبات، خذ حقيبة درع. اتوقع هيك تمام. بعد هيك راح نكمل توزيع يا اخوان. يلا يلا نادي ال squad كامل، نادي ال squad. مين ال squad؟ نادي كيفو، كرم. squad معانا قصدي. ايوه ما خلص بزبطش هيك اول اشي بس عشان راح يفوتوا. عبود اللي هو احمد دبي وكيفو، اطلعوا على معانا على ال Discord يا اخوان. شباب اللي معانا بال squad. منورين الغوالي شباب، شيرون ال live يا حبايب. كان يصل 50000 تو 2500 عادي يا عمري، الحياة طلوع ونزول، وبعدين احنا قطعنا اسبوعين وصارت معانا مشاكل قبل. عادي يا عمري، الحياة ما بتدوم، مرة فوق ومرة تحت، والشاطر اللي بيرجع وبيستمر وبثبت وجوده وبيشتغل على متابعينه ومحبينه. الله يسعدك. ومش حلو انك تعاير انسان بضعفه، مغلوب الك. يعني عارف انت لو كنت حطيت share كان احسن من الجملة اللي انت حطيتها والله. بالضبط، مش حلو انك تعاير احنا ما بنجبر حدا نحط share يعني. بالضبط. لا محبيننا مش مقصرين والحمد لله احنا مبسوطين، حتى لو ال live عليه اثنين عادي بحبونا الحمد لله. امجد. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيفو؟ ترى ضغطي وصل مليار. انت ليه ما بتسمعش كلام عبود؟ عمال يقول لك اطلع فوق اطلع فوق. اطلع فوق وين؟ كيفو سكر مايكك. ايه سكرت عشان الصوت بيطلع صدى مش طبيعي. ما يقول لك اطلع فوق يا جدع، اطلع فوق. جماعة اللايكات وصلونا 15000، بتقدروا. هي شعني لا مش عمر، طاح يا ابو عمر، الله يقطع شر وشقني. مين هذا اللي لاحقني بطاوة؟ مين هذا؟ دقيقة ما مش قادر اقرا اسمه قد ما هو سريع. اي كرم كرم كرم، معيش طاوة هون، معي طاوة هون، معي طاوة. كرم كرم. مين ده؟ كرم؟ كرم. من هون، من هون بدي اموتك يا كرم، من هون هيك، ايوه هيك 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 بدي اموتك يا كرم. ما انا بطلع عليك. ايه انت بجنبي يا كندرة. يا اخي الله، لا لا كرم. امجد احنا بنحبكم، ليش تقرا التعليقات السلبية وبتترك تعليقات؟ دائما امجد دائما. والله هاي نقطة سلبية عندي، يعني انا بعترف فيها، يعني بترك التعليقات العسل، العسل، الناس عسل. ما يبقاش امجد لو ما عملش كده. سجاد الامير حبيبي. هو مين اللي معاه ال follow؟ انت عبود ولا دبي؟ انا. طيب يلا شباب بنولع اللايكات. وين راح ننزل؟ انت اللي قاعد شباب، انت اللي على ال live. like. دقيقة دقيقة يا زلمة، حط like يا زلمة، بطلع يا زلمة، حط like بقى بذمتكم انتوا بس كده، بذمتكم الورد اللي قدامكم ده ما تحطوش like يا جدع، يا جدع حط like يا جدع. خوفته خوفته خلص. ايه ده بجد؟ اللي بعده مش حاط like خف عقله. اذا كان يلا سكول، يلا حبيبي طرشولو. طرشولو طرشولو اكلنا كنادر. حبيبي طرشولهم اكلنا كنادر، طرشولهم. اي شو هالغرة اللي طالعة؟ والله هسه بشوفكم. لك خلينا ننزلهم زي هيك. هو احنا بلعنا مبدئيا ولا لسه؟ لا راح نبلع، راح نبلع بالكنادر بالقزم. كم واحد؟ اوه كم واحد نزل؟ انا وين؟ انا وين؟ يلعن اذا ماشي فيه. انا وين؟ انا وين؟ انا وين؟ انا وين؟ ما بيلوش. انا رايح فين؟ انا راجع تاني. انا وين؟ مشان الله سلاح كنادر صرامي يطخ فيها كنادر نزت على بعض. معي ولا معاه ولا مع مين؟ لا يابا الحقني يابا، سلاح سلاح يابا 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 يابا، انا وراك وراك وراك، امسك. هلا جيت لك عبود، خذ سلاح عبود. لا يلعن حظي حظي يا الله. بوكسات لا تتفنش، بوكسات اطلع لي. تعالوا تعالوا شيلوني شيلوني، معنا ومعاكم. شيل اهلي شيل اهلي يا زلمة، بس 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 بس. هذا عراق. اوه شيلوني شيلوني. سلاح سلاح، ارمي لي ارمي لي ارمي لي اي شيء اي شيء اي شيء اي شيء. لا لا كيف لا ما عندك. كل حاجة يا عم رميت كلسو. كيفو امسك كلسو. صباح الخير. ايش علاقة؟ خذ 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 خذ. لا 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 كيفو مش لاقي يابا، مش لاقي لك، بسرعة تسوي شيء انت بالله. اي حاجة يا امجد، هذا اي حاجة. عمر ده عمر بوكسات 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 بوكسات. لا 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 يا زلمة يا زلمة، ليش البوكسات ما بحبهاش والله، حتى مع حتى مع اصحابنا يا عمي، حتى مع اصحابنا ما بحبها بالله عليكم. يا ابو يا حنون القلب، يا حنون القلب انت. دراما يا عمر، دراما لجوا دراما، سوي لي دراما على التيك توك، سوي دراما يا. خش جوا، تعال تعال تعال. في واحد واقف هنا اهو. انا اسف، انا عيل صغير، انا عيل صغير بقول لك اسمع كلامي. اصبر يا جدع. يا زلمة عمر ما حوش شيء، ناس تحتينا صح؟ وين وين وينه؟ على اليمين على اليمين على طول. بص اهو. thank you very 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 much very في. اوه بس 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 خشوا علينا كنا ترى كنا ترى يا ولد. يا الله كم واحد. وين ال lag؟ لا والله lag لابو موزة. شق شق الاردن، شق الاردن. حدا يرفع خالتي كيفو. عدين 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 مش عارف عدي. تعال عبود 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 عبود. تعال تعال عبود، كبر كبر كبر. خليهم يشيلوك. لا ما تقلقش ما تقلقش. معك دم؟ حدا معك دم؟ خد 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 يا عم. اللي بعيد الكمبور. بش يا حبيب الماما. خد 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 خد. بش بش، مش تقعد من الجبال تصيدنا. بش يي شو مسوي هذول؟ في حد ايه تيك توك هذا؟ ايه شو مسوي هون؟ الو بيتك يا هوجن. هوجن شو تسوي؟ يا معلم شفت وين مكبر؟ يا هوجن يلي مكبر فوق، ما احنا صرنا ساعة بنحكي. عفو عفو يلي مكبرين فوق على التبل، على التبل يلي مكبرين. كنك هوجن هذا شو مسوي ولا بعرف، معهوش شيء، ما حد شافه. ده نايم من اول ما ال room، من قبل ما تبتدي ال room هو نايم هنا. بالله عليكم يا اخوان مرة بس طلق سبعة، طلق سبعة. كيفو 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 إيه؟ كيفو كيفو اطلق سبعة. بودي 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 بودي. لا لا بتستطيع كيف؟ ما تزودش عبود عبود. شو بيسوي؟ في واحد بلزق. بوش بوش. شوف مين. لا لا وين بيهيل وين؟ ابلع علوبي بلاك، علوبي بلاك. وين كم واحد؟ يوسف يا يوسف، حرق حرق العالم يوسف. تعال تعال والله غير ابش له. تعال نبش له يوسف. يوسف حد شاف الان؟ انا رجعت. وانا رجعت فين؟ على العمارة ولا ابلع كيمو. يابا تعال شوف المنظر. شو المنظر؟ مش قادر انط لفوق. مش كان هون واحد؟ نط. وينه؟ نط على عمارة ثاني. Welcome to. لا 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 انا بهزر، انا بهزر صغير. سيارة بشر. انا معيش معيش حاجة فيها. لا تعال معي AK بعطيك. لا الله يرحمك كيمو. الله يرحمك عبود. Welcome to بنك مصر. يا نهار ازرق ومنيل. معك H يابا؟ لا معي bandage. رميت 4 bandage تحتيه بالضبط. خلص بديش معي 10. يا الله open open، احنا open، احنا open. طب ايش اعمل؟ هذا وين؟ ابن فلسطين ان شاء الله اللي تحتينا. ما ماشي شيء برضه. بريك هاي كم درين. يا رب ما يرميني. يابا ليش ما ظليت تمسك الدرج؟ والله غلط احنا مع بعض. ما هو انا الدرج خايف انط من فوق وينزلوا على بالنص. لا لا ما شاء الله الدماغ شغال. يابا معك طلق 7؟ 42 طلقة. اعطيني اعطيني. يا ريت ما اشتغلت يا عبود. سلامي يلعن. وين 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 مكمبر؟ وين وين يا الله احنا مش شايفينك، انت شايفنا؟ الو شو بتسوي يا زلمة؟ شو بتسوي هناك؟ شو بتسوي مشان الله؟ شو اسمه يا زلمة اللي جابنا؟ مش عارف، خديجة ولا مش عارف ميساء. ما شاء الله، الله يعطينا، الله يعطينا قوة aim ك يا رب. جابنا يا زلمة، صار لك ساعة مكمبر، صار لك ساعة مكمبر باختها العمارة ولا طلعت منها يا زلمة. بش يا زلمة، يا اخوان بشوا، انتوا اللي مكمبرين بشوا. هاي بشوا يا شبعنا كتل يا اخوان. اوه قد ايه بلعنا يا الله، قديش شبعنا كتل من قد يا اخوان، والله شبعنا كتل والله. يا الله يا الله يا الله قديش شبعنا كتل يا الله. اوه يلا اللي بعده اللي بعده يا اخي. يا الله ما ضلش معي رومات يا معود يا مع والله اذا تعبتنا الرومات، شقينا شق والله يا اخوان. رومات اسوي انا، اسوي لك room؟ سوي معك المتقدمة؟ هاي لا مو متقدمة، عادية. سوي عادية متقدمة اي شيء. دخيل الله انشقينا والله، والله انشقينا. والله قديش اكلنا كتل شباب. بعد ما وصلنا 15000 like والله حرام شباب. لا والله والله حرام. بعد ما خلص السحب، بعد ما خلص على اللي عاملين متابعة على حساب عبود في منصة ال STC. نشوف والله شباب كم متابع صار عندنا، خلينا نشوف. بعت لي ال room خاص. والله جيت. شباب بدنا نوصل 300 متابع اليوم، تمام؟ تسوي لنا follow هي بالتعليق المثبت. عبود ما في ولا game بصور إلك اليوم، معك خبر؟ لا عادي easy. يعني مش عبود اليوم اللي قاعد بيلعب يا اخوان، امجد اللي قاعد بيلعب. لا يا عمري مش على اللعب يا زلمة، اذا من الرومات فيها لعب يا زلمة طلع ال lag اللي فيها يا زلمة، انا قادرين نتحرك. تعال العب على جهازي وخلينا نشوف شو بدك تسوي. اوف انا حرفيا يا امجد ما شفتش ال lag ده مثلا من season 4 ولا 5. يا عم انا عندي بس، انا طالع بث وبلعب. يلا حطيت ال ID، حطيته 8 6 2 0 1 7 1 7 3 11 ال password. دن دن دن. ولا واحد فايت ال room، معناته رقم ال room غلط. لا رقم ال room صح. صح ابو بس انا تاخرت. وانا فعليك يا امجد، انا غلطت فعليك. لا عبود ما شو دخلني، ما انا ماخذ copy منه. غير دبي عامل ال room، فعليك يا رجل. اي خدمة دبي، بطبل لك اهو، اوعى. والله الرومات متعبة يا اخوان. قد صرنا live؟ عبود؟ بابا قد صرنا live؟ ايه ساعة ونص. يلا فوت. بس متعبة والله. يا زلمة والله يا اخوان الرومات قد ايه متعبة ما بتتخيلوا. وشبعنا كتل لانه يا اخوان والله. اي زلمة والله انشقينا كتل والله العظيم. والله انا متت بكل الطرق يا اخوان، طرق تتخيلها وطرق ما تتخيلها، صعب. مش ملاحظ يا عبود ان احنا بنموت بسبب امجد؟ والله هذا قاعد اشوف. يعني ما هو مش هنستحمل، هنستحمل مش مشكلة. يا اولاد خليني هسه اطرطق لكم. هاي ال room ايه برعاية ميجو ميجو. والله لحمسكم والله. امجد كل room بدك تحبسنا، دخيل الله ارحمنا ارحمنا دخيل الله يا زلمة، قد ما بتهايط على الفاضي. شو بتهايط وبتبلع طاوات. مين المكلارن هاي اللي دبي؟ دبي يا عم انزل، طلع معلق والله مو راضي ينزل، ولا عايز ينزل ولا يركب ولا يعمل يبيك ولا اي حاجة، والله العظيم مش راضي ينزل من السيارة. يا اخوان مش راضي ينزل من السيارة والله العظيم، معلق اللعبة. يا ال ping، ال ping 200 ليش؟ اخوان الرومات، الرومات ال lag فيها مش طبيعي. احمد صاري امجد كل room بده يحمسهم، بس اللي انا شايفه والمتابعين شايفينهم انه هو اول واحد ينحمس. بندر العتيبي تحذير وانذار شديد اللهجة من امجد. راح اقضي هيك، راح احمسهم حمس هيك بس. والله يا ظنك ذيب، والله يا ظنك ذيب واسطوره. استنى ثواني يا زلمة، ما هي فللت يا عمري، بدنا نبلش. يعني فللت، وين حطك؟ بال room. بعرها بعرها بعرها. قصدي وين نحطه، في ال spectate ولا فين يا امجد؟ فين احطك يا عم؟ spectate يا عم، يعني هترضى؟ بعرها الكعبة. حتى ال spectate full يا عم والله. ما شاء الله سكوادي، سيارة يمين وسيارة شمال. طب أنا سيارتي ليش ما بتنزل معي؟ يا باشا احنا انزل بس، انزل يلا. دبي سامعنا ولا خارج التغطية؟ أنا أونلاين يا أخي. ليش صوتك بعيد؟ مالك يا دبي؟ عاصم، عاصم ازعجني، عاصم هلكني. قول لي لازم نحكي له اسمع الدينش. شو راح دبي كم يوم جايط علينا، قول له تعال على المفرق عندنا، تعال. ليش نزلتونا هون؟ رجعوا دبي على المفرق، رجع. اكلنا خرا، اكلنا خرا، اكلنا خرا، الوطن العربي كله عندنا. وين؟ معيش شيء. لعن مشان الله فوق، لعن ابو مشان الله. مش في shotgun امجد، روح. شو اسمه هذا؟ من اولها كده، من اولها يا جدعان مش راضي يتحرك ابو اللاعب يا عم. انا وين؟ انتم مين؟ هو عبود رقم كام؟ رقم 2، رقم 2. شو لابس يا احمد؟ معي يوسف. لعن ابو اللاج. اوف، وين هيك؟ شو في؟ مين انتو؟ هذا مين؟ طلع يابا علي. كيف شواربي؟ ما شاء الله مش بوجهك تكسي. واحد بالبيت هذا، واحد تحتينا، واحد مكمبر. وين تحتينا؟ واحد فوقينا. طيب والله كثار بدي طلق. يا رب بالله. معك سلاح عبود؟ معك سلاح؟ لا. انت مين انتو؟ واحد بش. اعطيني سلاح. اوزي، اوزي معايا. دبي هات يا زلمة، هات هات الاوزي. يلا بشت خلص. الله يرحمكم. ده مكمل ده. كمل. ما اوه المفروض يموت. معيش فين؟ easy easy. لا لا وفروا طلق، نكات بعيدة على الفاضي انسوا، خليهم للي بيغشوا. كنا كمان فوتهم. بيك ولك. يا اسطى تعالى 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 ادينا اليوم كده يالا. وقعت knock. ايش الحل؟ معي UMP. انطلق يا يا زلمة بدنا كل اشي. يلا بشر يا اخوان، بشوا علينا يا اخوان، مشان الله بشوا يا بشوا علينا يا عراق. اسمع هذا البيت مش كويس، تعالوا تعالوا على الورا يا اخوان. هيا الورا. لازم دلوت واحد هون والله كان. يا رب الاقي شو هون ولا اشي. لقيت shotgun، وين راح؟ مين اللي مات؟ مبروك ال finish. Knock finish. اسعد الله. جنبي قاعد يضربني انا ليش؟ ايوه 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 ورا الشجرة، ايوه ورا الشجرة. عض بتعض علي، ها بتعض علي، يلا ابلع. سعد الله يا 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 يا. هي ورا الشجرة. الحل الحل. اوه ايش اسوي؟ ايش اسوي؟ وين نروح؟ واقف ورا الاوضة عبود. يا هلا يا هلا يا مراحب. يا رحبوا يا اللي ببشوا. يا نهار ازرق. يا هلا يا لهوي يا لهوي. تعال تعال حرقنا. تعال يا ضنايا تعال. ويلي معهم loot. راح نموت موت شنعة، راح نموت موت شنعة. تعالوا فوق، اطلعوا لنا فوق. بدنا بدنا انا انا ينفع اكمبر تحت؟ لا واحد وراي. امجد منع، امجد منع. لا عاش. لا تحتينا. العيال معاها loot ايه كفو. مش قادرين loot والله. لا مش طبيعي. طلع بشوا علينا squad كامل. لا يا الكعبة، ايوه من جدي. معاك heal يا امجد؟ Heal. هاي بيبسي وهي اي شقول مسكين. سدينا سدينا كامل. واحد فوق. وسيبك من فوق، مع طلق على الفاضي. انا معايا خزنه بالظبط فربنا يستر. لا لا طلق على الفاضي. عن ال aim، ال aim رايح هناك طبعا. يا رب يا رب لطفك وعفوك. الله يلعن. اعطيني اعطيني علاج يا اخي. انا مش قادر اتحرك. لا دخيل على الله. أوه. في نار، نار بتتحدف. لا والله لا يا اخوان. مين بيضرب النار اللي سموك ده؟ عرفت؟ عرفت. سلامة يا كل خرا انت قاعد. اخذ واحدة، اخذ واحدة عبود بالمسدس. اعطيني مسدس. طلع طلع وين قاعد؟ ايوه ايوه ورا الشجرة انتبه. اوه شو ام حياتي. يا اخوان سجني سجني يلا سجني. اذا مش يا طبيعي يا محمد. زلمة، وينه يا زلمة؟ يا طخ هذا. هي ورا الشجرة يا زلمة. معايا 13 طلقة. ايوه. شباب. اي واحد هذا عبود؟ ايوه. طب السلاح. حتى هو، حتى هو حد معاه توا اي حاجة امسكها. تعالوا تعالوا. عدينا. تعال تعال. سعدينا. هذا الزلمة هذا. لبعيد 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 هربتنا. ولك الفلسطينيين ببش والله والله. سعدين فلسطين، انا غير علم الفلسطيني النهارده. والله زلامي ذا. ادينه يا زلمة، مش زي الصعلوك هذاك اللي قاعد فوق. بش يا زلمة هربتنا يا زلمة وانت إيفا. متخبي. تحب مطر؟ معايا معايا M 16 ومعايا زيت. واحد زيت. طيب لا والله بلعب بس ايش يعني. تعال عندي، تعال عندي ولا ايه؟ دمي له، دمي له. خد خد عمي الليبيين والله بيلعبوا، والله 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 جد بحكي يا اخوان. قول ليه؟ تحس انهم بيلعبوا اللعبة. يلا بشوا على الحريقة. دمت تحت، دمت تحت. وين بشونا؟ اوه كم واحد؟ اثنين. امجد امجد. نكمل لهم. يا نهار ازرق فيني. ده جايبين ب 5 جنيه، جايبين ب 5 جنيه بالندات وجايين علينا. يلا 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 يلا. عبود انت النادي الوحيد، تعال. انا لوحدك عبود. تعال انت الوحيد، ارفع كيفو اول اشي. يلا مش مشكلة. تعال يا كيف هون، تعال. يا نهار اخضر شو كان. هيا بص خلينا في الوش عبود. اوه احنا في الوش وفي كل حاجة يا عم. روح روح كده بس، روح عليك كده. وين وين اللي ما تتنوش، ما تتنوش. لا لا لعيب لعيب. افتح nade، افتح nade. فتح ال nade، اجري من ال nade. يا اضرب من الثانية. يا يا ايش هاي اللي هون؟ مش nade. يا نهار ازرق، يا خبر اسود. واحنا ورانا. الو احنا فين؟ الو هم جايبين، هم جايبين بكام ندات طبعا عشان افهم. الو الو يا عم. طلق اخضر، فش فش اخضر. معايا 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 معايا. كيف؟ 16 طلقه انا معايا، 16 طلقه. الله يرحمك عبود، هذا بطخ من ورا. رعد رعد شقني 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 رعد من ورا. اوه رعد بطل، يا الله شو انك بطل. 5 جنيه يا اسطى، منور ام الدنيا. رومات مع المتابعين هاي يعني، الله يسعدك يعني يا رعد. والله تعبنا يا رعد، صرنا ساعة ونص والله متنا رومات، والله والله متنا. فلينا من الكلاسيك ترى من ورا ال 7 جنيه، فتيجي يعني الرومات يعني. بدك عبود اسوي. اوه تعبنا. شو لا تعبنا. تلعب دودة؟ يلا نكملها على دودة، يلا يا دودة. بدك تكمل دودة كمل. تعالوا لنا جماعة ال stream snipe، تعالوا لنا دودة يلا. شباب دودة هسه راح نولعها بسيرفري، تعالوا. ها اوه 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 على الرومات وتعب الرومات. اوروبا واحد شباب، الكل كل كل في ال live. لا بس مش تطلع من، خلص تطلعوا مش خليكم. صحيح تطلع من ال live. اخ يا الله صاحبي اطلعوا، لا لا تفوتوش ال server شباب، خليكم شباب. بعد الشباب اللي بعده ما عمل متابعه لحساب عبود، هي حساب عبود في التعليق المثبت. كم follower صار عندنا؟ قربنا على 300، حلو. هم حياتي. راح نكمل توزيع اليوم بعد ال live ان شاء الله. احنا وزعنا 5 بس صح؟ لا اكثر اكثر يا امجد، اكثر. 5 5 اكثر من 5؟ اعتقد اكثر. 15. قبل 15 15. يعني كل يوم يا امجد هتوزع royal pass لكل اللي بيعملوا follow. مش شباب، لا مش لكل اللي بيعملوا follow، راح نعمل قرعه اختيار. اليوم وزعنا 15، يلا وبكره راح نوزع 15 واللي بعده 10. كفو كفو. منورين شباب اللي معنا على ال live، شباب شيرون ال live. الله يس يلا ببجي تعبنا يا اخوان، تعبنا والله تعبنا ببجي، خرب إني والله انشقينا شقة شباب. الاحلام الله يسعدك حبيبي، والله تعبنا يا اخوان، تعب الرومات يا الله، ضغط. يلا يلا ها يلا 300 like ونوصل 15000 كفو يابا. غير لنا اسم اللعبة بالله عشان ايش؟ غير لي اسم اللعبة بالله. يا عادي ما احنا بلشناها ببجي عادي. لا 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 مش عادي بالله عليك غيرها تفرق. ورميت ايوه ورميت. شباب بدنا loot شباب. loot مشان الله loot. هاي loot حلو. loot ابو الزقاقي ابو الشلن. بدنا loot loot. صداع يا زلمة، صابني صداع. اوه مكبروه. الصراحة طلع والله خرب انما. سكر عامل معك يا امجد كويس؟ يا اخوان هذا لاعب محترف لازم اقيسه. حلو ما متناش ما شاء الله. لعيب هذا، لعيب مش طبيعي يا ابو الاسود. يا طلع طلع عارف وين يحط دودته بالضبط، الله عارف عمي. عمي طلع طلع الحرق، طلع الفن، يلعن ابو الفن. ما بس ما ببلع هذول النوعية شباب، ما ببلعوا طبعا. ده حاوية ويبات عليها يومين ثلاثة. ما ببلعوا هذول، هذول محترفين كثير شباب، متدربين تدريب يعني، ما بيموتوا ما بيموتوا، لا ما بيموتوا. شايف هي طلع كيف بتحرك، ما بيموت. يعني شو بدي احكي لكم، ما بقدر اشحبر لكم عن شعوري، يعني شعور والله. لكم احبر لكم عن شعوري، شحبر لكم عن شعوري، اخ. منين ده اجانا هذا اخونا؟ هلا والله منورين مشعشعين ملزلزين. ارحبوا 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 كل شيء. تراحيب المطر. عبود العب ببجي والله يا رسلان. اعطيني loot ك بكفي. اعطيني اعطيني والله والله العظيم تعبنا. امجد طب يخش ازاي على الموقع يا امجد بتاع التسجيل؟ ينزلوه ينزلوه من ال App Store في التعليق، في التعليق المثبت او على الرابط، يعني كله موجود يا شباب. كفو بس على الموقع. صرنا 282. يسعد دينك ولك عاشت الجزائر، ولك قلوب لاهل الجزائر والله والله والله. مش هتعمل رومات؟ خلص كفي اليوم يا اخوان، بكره ان شاء الله. منورين اهل الجزائر والله انهم ذياب عمي. كيفو هذا انا كيفو الاربعاء. انهي واحد انهي واحد؟ يا كيف يلعن جو، كيف كيف شقني؟ كيف؟ طب انا عايز اعدل يا عمي كيف؟ ما عندي لفه لا ام حياتي. كل يوم رومات؟ لا عبود تعيدهاش الكلمة هاي ام حياتي، صح. لانه okay حرام. يقول لا تسكر يسار. ها اللي سكروا حياتي كلها من كل حتة سكروها والله مش عارف اعدي. انا عبود، انا 16. ها يا جدعان انا مش عبود. وين انت؟ انا عند، انا في نص الثلاثة. تعال هنا عندك ضرب خمسة، ضرب خمسة. وينك؟ وينك؟ هي جنب الالماني، هي المانيا كلها هتلر عندي هيو. لا فين فين هتلر؟ انت وين عبود؟ انا عندي الثلاث، هيو الماني عندي والله. يا ضرب خمسة والله. ناحية ال center، ناحية ال center عبود. لا والله ما تحكوا. تعال لنا، انا ال20، انا ال20 ودبي مش عارف الكم. انا 16. 16 يعني كلنا. اوه يسعد دينك فوق. لا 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 ما تقلقش. جيتكو جيتكو. ايوه روح. تمام تمام، عدي براحتك، عدي براحتك يا باشا. اوه مكمولو. What happened? What happened? دبي دبي. روح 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 روح، تعال تعال تعال، خذ ال loot خذ ال loot. لا يلعن جوك، يلعن جوك، يلعن دبي. ليش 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 ولك ليش؟ اكلوا اكلوا اكلوا، ما اخذتش. تعال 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 يا عبود، تعال تعال، انا موجود، انا موجود، تعال. فينك؟ كيف اللي صار؟ عادي روح روح، safe safe. احكي لي طيب انك بدك تموت عشان اجهز. هيك هيك هي شاكر، شاكر. انا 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 الاسود. انت اسمك شاكر؟ لا هي شاكر في جنبي. طيب. انت شمالي صح؟ انت اسمك كيفو؟ انا سكنك الاسود. طب وهي شاكر skin اسود، والله غير تموتوا مع بعض انتو. شاكر شغل جمجمتك، ها مش تخش فيي تسوي زي دبي. شاكر؟ كيفو وينك؟ انا جنب دبي. دبي مات. انا جنبه، انا كنت جنبه. شفتك شفتك. اوه مين مات؟ بيلفوا عليا غسالة عبود. ولا بيلفوا عليك ولا حاجة، انا هيني بجنبك ولا. تعال ايوه خش يا كبير، تعال. استنى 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 استنى. لا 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 لا. خش يا كبير. يلعن كيف ما اخذتش شيء. عليكم. زيك يا جميل نور. عطار، شو بصير معك يا عطار؟ ولكو ولا استفدت منكم اشي، انتو 20 على ال server، انا شوي ما اخذتش من loot كم. شاكر حبي موت على ضربة. لا لا انا تحت ال live. ها انا live. لا live، احنا بلا شيء بعرض كوكب هسا. شرد بئبئ. تعالوا تعالوا على 12 عشان تطلع فوق على 12. يابا غيرت اللعبة. طب عبود. ها انا ركان معي عشان بعرفش انك هيك، فحكيت له بدنا نروح، بدي اروح اجيبه. okay اوه okay خلص روح. ايش في؟ كان راح يشقني. بلعت انا؟ هلا ونجي لك عبود سامي. انت يابا تلعب دودي؟ بلعت؟ اوه الفلسطيني بلع يا اخوان. طب خلولي خرا والله العظيم، انا انسان زيك والله، والله انا متعايش معكم ترى والله العظيم. في حد بيقطع صوته، بيقطع مين؟ يا الله محشور حشرة بنت كلب. انا مش قادر امرق يا جدعان. زم انا يو المكان فيه كثير والصغار. 14 يا حرام. حلو معي لفة. 14 يا رب حدا يموت. الوضع تعريق. ضرب 10 بتيجي للناس الغلط. نورين نورين يا اخوان في ال live. يلعن شكلك يابا. خليك خليك معنا على شو اسمه يعني. الله على شو اسمه. تعالى. اوه شباب يعني امجد بيقول، امجد عبيد بيقولوا ايه؟ اللي بيحب عبود وعايز يفزع له طبعا ما تنسوش تعملوا follow على موقع ال STC. تمام، ده بالنسبة لحبايبنا اللي عايزين يفزعوا لنا. طبعا لو انت جاي عشان ال royal pass برضه ما تنساش، عشان بنعمل قرعه. قرعه يا امجد صح؟ اختيار عشوائي كل يوم بالظبط. غبي والله، غبي غبي. اخواتنا اللي على ال live اللي بييجوا يعملوا ال follow. متت انا. لا قرعه قرعه عاملين قرعه قرعه. يا اسطى انا بقول قرعه. يسعد قرعتك انا. يسعد قرعتك يا زلمة. شو اللي صار معي انا يا زلمة؟ يا زلمة هي حبه قطايف عزعل يا زلمة. ها 10 على ال server. اوف. شو اسمك؟ بالظبط. صلوا على النبي. 8 على ال server. اسمك صلوا على النبي. اللهم صل سيدنا. منورنا، منور يا شيخنا. طلع وين نزلوني؟ كيف وصلت هيك على ال server يابا؟ امجد امجد ي loot حبه حبه من تحت. الله يلعن اخت حبه حبه. هسه دخلت اللعبة صرت 8 على ال server، شامط 1000 واحد حبه حبه. كون خير احمد دبي. والله شكله بيشتغلنا وبيقول اي اسم من على ال top وخلاص. والله عارف انا. والله انا 8 على ال server، والله انا 8 على ال server، اسمي صلوا على النبي. جد يا زلمة. احلف كمان مرة با يابا. طب بقول لك عشان اتاكد موت. طب ثانية عشان اتاكد، موت نفسك كده لو انت الثامن. تعال اعطيك loot ي عبود، اعمل غسالة يلا. وينك وينك انت؟ وينك يابا؟ هيني مت. ايوه مات. نعم. تصدق طلع هو؟ كفو يا مجد، كفو والله. طلع هو. خلاص، لا لا لا، خلاص خلاص، ما خلاص طلع هو. ايه في اسرائيلي. تعالوا تعالوا شباب كلكم على التسعة، تعالوا شباب كلنا على الاسرائيلي. الشبشب الشبشب كيفو لا تلف علي ها. ماشي ترى. ابلع سترايكات عبود خلص شبشب وبس. شبشب شبشب نحرر. كيفو، بس تعال. يسار كيفو. يلا يلا تعالوا تعالوا شباب، لازم شبشب. نشيل الشبشب لازم. فين الساعة كام؟ فلسطين حرة بي. هي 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 سوريا حرة اسمه. لا بربك هذا شكله بتمضرب. لا لا بس تعال بما انك حاط عشان الضغط هلكني. عبود انا 30 على ال server، وينك؟ يا عم مش وينك يا عم عضربت. تعال تعال في بجنبي شبشب لازم أوف، نشوف. أوف، أوف، هذا عامل spam ثواني. والله يا كيفو مسوي علي غسالة يا الله. فين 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 يا رب ما دبي؟ ينشق. انت اللي تلوت وراي صح؟ كان الله مين اللي سرق القداحة؟ اللي سرق القداحة يرجعها. هذا قصته يا قصة. شباب اللي معانا على ال live، اللي سرق القداحة، قداحة خضراء، قداحة لونها اخضر، اخضر يا شلولح، ولاد الحلال اللي يلاقي يرجع القداحة. القداحة. اللي سرق القداحة يرجعها. يا شباب شان الله القداحة وين؟ لونها ايه يا امجد؟ اخضر. لا اتهمتهم زور زور وبهتانا، لقيتها واقعة تحت الكرسي. شفت بقى عشان تعرف انت تظلمنا كده. الساعة كام يا دبي؟ القداحة دي الولاعة، انتم بتقولوا لها في مصر ايه الولاعة؟ يا جماعة حد يشوف لي الولاعة. الولاعة أنا- اسمها الولاعة أنا في مصر جواتك. صح؟ لا انا اسود. انا موت أسود. يا جدعان يا زلمة بشان الله بدي loot، هيني على 12 سفير كيفو الأحلام. بشان ايه تعالى جاي الله. لك اهو. انا على الثلاثة. 25 قرش. لا والله اغلى. طلع شو اسمه أغلى. الثالث. انا على الثلاثة. ها عادي هو بس انا اسمي عبود، ما ملوا 1000 واحد اسمه عبود، وقفت علي عادي مش شرط انا يعني. في مليون عبود، بس عبود واحد بس. لا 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 خليهم عبودات انا كثير. بديش العب دودة يا اخوان، انا بدي اقعد على التعليقات، اقعد اتسلى معاكم احسن لي من بشك بشك. مسي علي عشان اصور. محمد طلعت أصور إيه يا أصدقاء؟ منس. يا خبر اسود. اضرب خمسة، اضرب خمسة، اضرب خمسة، حد يموت بجنبي شباب، انا على النص center يعني قريب على النص، اللي بجنبي فين؟ موت من ناحية موت ايه؟ موت. من ناحية ايه؟ شان الله يا ابو ال skin الابيض موت، ضرب سبعة. بندر العتيبي العسل، بندر العتيبي. عقاب العدوان. مسي علي يا امجد يا bot. يعني قاعد تقول عني يا bot بدك اياني امسي عليك؟ زربي عليك. والله العب PUBG Mobile يا اخوان. كفي PUBG Mobile. عبود انا بال center بالضبط. عبود فاتح share. لا لا مو فاتح، انا هيني يا زلمة كيف بموت، كيف بموت يا الله، غبي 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 غبي. إي. تعال عند الخمسة، والله المنطقة بي. امجد وعد حسين اسمه امجد، صرنا 5 سنين متابعينك انت وعبود، ولا مرة ذكرتوا اسمي. 5 سنين؟ 5 سنين. كلاواتك كلاواتك هاي كلاواتك كلاواتك وين لقيتها؟ احنا صرنا 4 سنين بنبث من 2019 حتى بنهاية 2019، فال5 سنين هاي، ال5 سنين من وين جبتها؟ فاكر اللي كان وين؟ بيقول لك انا كنت بتابعك يا عبود وانا عندي 5 سنين. ضرب خمسة، ضرب خمسة اللي لونك لولو. الوان الوان مشان الله. عبود PUBG please، ازرق كفي PUBG ازرق يا اخضر عرب. بنفتحي، خلتك حلوة ما تستحي. اليوم في رومات، خلصنا رومات يا عمري من اول ال live واحنا نلعب رومات، صار لنا ساعتين زموت تقريباً. موت يزموت يا زلمة. وين وينه؟ تعال تعال يا عم انت تعال، عايز تعال. مني ايه يا عم؟ تعال تعال اقطع لك يا سيسة، تعال. متت الماوس عبود، أنا على فكحت معي. التلاتة. طب انا على التلاتة، لو انت قريب مني هتنبسط قوي. ايه الاول 7 مليون. يلا كيف وانا بي عندك. ايه يا امجد الحشيشه حلوة ولا ايه؟ 100 100 يا اسطى. اين اجيتكم؟ اجيتكم شباب. 3 العب ببجي والله اين 4 والله ماكو واهس في الدودة. انا 3 3 center ولا 3 zone zone 3 zone. طب انا صغير تعال عندي. انا عامل حاوية. ها يا عمي تعال بلا حاوية بلا، تعال تعال. فين كام؟ 4 5 ماشي. يعني 2 مع بعض. يي اوه احزروا انا كم على ال server. تهزرش. احزر انا كم؟ كام؟ انت لسه نازل. 300. يا عم انا عملت لك ايه؟ ايوه قال ريموت. يا عبود عندي واحد هيموت ويلف عليا غسالة. امجد بتحب العراق؟ يموت في العراق. نفسي امسكك اقرطك كرط كرط اكرطك. كيف انا جنبك؟ ها العيال الصغيرة قرفني في حياتي. دخلني جواتك بس. ما فيش جواتي ولا براتي، ده واحد عايز يلف علينا. جريت لك متابعة يا عبود. okay نشوف. اوه قربنا على 300 والله كفو عليك. يا الله ما صغرني، يا الله ما صغرني. شباب واحد حط skin احمر بجنبي. وينكو؟ يا عم انا ماليش اخر. احنا على الثلاثة انا وكيف زمايلنا على الثلاث يا زلمة. وين تعال يا زلمة؟ بجنبك يعني. وين ظل اجي؟ طب وين؟ هي skin احمر عندي. وانت مأخر البث. مش مأخره يا عمري، وبعدين هو بيحكي مع الشباب على ال Discord. انا جنبك يا دبي صح؟ انت جنبي؟ ايوه ايوه انا هذا. ايوه هايني صرت عبود. يلعن يعني انت مش شايفك، مش شايفك والله ما انا شايفك. خلاص بطلت اجي عليكم. امجد قول لعبود كنت بدي اعطيه الشوارب في اللعبة في ال room، ليش قتلني؟ هو اللي كان لابس زق وشو اسمه؟ زق؟ شوارب. كان لابس زق. انت كنت لابس زق؟ معلم اخذت الشوارب ما بتضيع هيك حبا يا امجد. ما عندي كلاوات، بس اللي بذكره، بس اللي اذكره اول متابعه سويتها على الفيس هي لعبود، كانت ايام طفولته. الله يسعد قلبك. امجد تحب شمال العراق؟ لا والله بس الجنوب، اما الشمال لا. يا اخي العراق في قلوبنا يا جدعان. قلبي وجعني كتير. السحب ناكل فطير. ايوه كيف لف علي. ايوه لف علي. لا مش لف عليك، انا مش بحس الاحبال الصوتية هون عند قلبي، هي صح ولا لا؟ مش عارف اذا عند قلبي. لا ما هي مش موجودة في القلب. وعاد وين موجودة؟ طيبة القلب. من جد حتيجي مصر امتى انت وعبود؟ السنة هاي ما اتوقع، السنة هاي ما اتوقع، لانه يعني قد ما رحنا على مصر ما ضل غير يعطونا الجنسية المصرية خلص. يا باشا تعالى ونديك احلى جنسية، انت بتهزر والله. قد ما رحنا الاردن يسعد دينك عمي. عمي احنا الاردنية لبعض. عليك محمد ابراهيم يا عمري. يا زلمة احنا اردنية ولك سعد دين الاردن. بلشت العنصرية. شاهد عبود العنصري. لا بس انا راح اشوف لي مصري اخويا راح اديله ال loot. منورين اهل بلدي والله منورين. ما انا في واحد ازرق ظهر لي في حياتي كده فجأة. اعمل لنا share يا عبود يابا خلص. اوه والله لعيب هذا. هاي سويت لك share ان شاء الله ما اموت. ازرق اخضر بنفتحي تن تن تورمت. اوه هذا الاورنجي. لا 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 فيسبوك فيسبوك. هذا عمار ولا لا؟ يي كيف ماتوا؟ اوف. دبي اخلع من عندك عشان في لبش كتير يا عم. ليه دود صغير كثير؟ ايش في؟ وين احنا يا زلمة؟ الو يضرب 10 يضرب 10. اوه يا رب يا رب يا رب اكرمنا مشان الله. ضرب 10. الو اردني فلسطيني انت مشان الله موت. فلسطيني مشان الله يا فلسطيني. لا يا زلمة لا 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 لا. راحت الضرب. زم حرام. اي اي والله بقدر الف عليه. فلسطيني تعال تعال، ارجع لورا ارجع. اوف من وين طلع لنا هذا يا اخي؟ في عنا دودي هون. okay nice. هاي هاي شاكر شاكر كي شاكر ولا كيف؟ انا هطلع على 12، طلع على 12. وينك وينك وينك؟ خليك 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 بالله تدعس speed. ماشي اهو. هيك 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 بجنبي يا زلمة، وين رايح؟ طيب طيب. هيك انت عند وراك الدير وراك ولا فين؟ وراك وراك وراك. لا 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 لا. هي. ايوه تعال. طب تعال. اصبر، هلف لك عضرب نفسي. ها عضرب عضرب. لا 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 هلف لك لا، عضرب عضرب، اصبر. يا في كثير دود صغير هون يا طب زلمة. انا هحاول الم نفسي انا على قد جنب ما كيبو اقدر. ها؟ عبود، ها انا جنب كيبو. اطلع أنا اطلع بلم فوق، نفسي على قد اطلع ما اطلع فوق، اطلع، تعال تعال نطلع فوق على 12. يلا. مش ظابطة هون. طلعت تركي يا ابن التركية. يا الله سكر الأردن. بدنا نطلع على 12 ليكون لف عليك هذا، انتبه. لا لا لا. تصدق بيلف؟ اموت لك نفسي؟ لا ليش؟ تكبر كده وتبقى زي الفل. لا لا بديش اكون زي الفل. ابن التركي لف. تعال من الاخر، من الاخر، من ديله من ديله، سبت لك مكان تعدي منه. لف ولا لا؟ لا لا لا، من لا، ديله، لا، ارجع لا. من ديله. ايوه تعال تعال اطلع معي. هاي فتحت لك مجال. فاتح فاتح. تعال. بطأ كده، هاجي جنبك. ايه بس تقدرش تمرق من هون. ييه. اقدر اقدر. اوه لا مش هقدر عشان انت دخلت. ايه هاي skin ثاني لإلي. انا وراك كيبو. ها مين هذا اللي حط؟ ماشي. اوه ال loot. والله ما اقدر اصعد انا. انا معيش لفه. ده التركي يا عبود. وواحد تاني بلع. الدين اهلك. تلم. في skin تاني ليك. اوه بدا في لف. عبود شفتني تحتك. شفتك، شفتك. ما اقدر امر انا. هذا ركان اللي يسارك. مين ركان؟ صاحب شاكر. ها فينك نطت. عبود؟ لا. GG GG GG. شباب وصلنا ساعتين على ال live، فقلوا بالكم جميعا ويعطيكم العافية. ان شاء الله بكرة بنطلع لكم بث 4 ساعات ان شاء الله او 3 ساعات يعني، فقلوا بالكم جميعا. ان شاء الله بكرة راح نطلع لكم بث اسطوري سنطوري، تمام؟ حتى بلعب دودي في skin. قلوب قلوب لكم يا غوالي، الله يسعد لي اياكم جميعا. شكرا، حطوا لنا like share. ان شاء الله بكره راح نفجر الدنيا رومات ونتونس وكذا، فقلوب لكم جميعا وشكرا لكم. السلام عليكم.